السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، الله يسعد لي صباحكم مساكم في الخير، رجعت لكم بأكلة طيبة كتير ولذيذة ومشهية، هي الفليفل المحشية، أنواع مختلفة، هي فليفلة حمراء، فليفلة مكسيكية اسمها بابلانو، فليفلة أو فليفلة بابلانونية. إيه، تدهنوها بزبدة من برا ومن جوا بصينية فرن، بدنا لحمة مفرومة مع بصلة ناعمة قليناهم مع فلفل بهار وملح طبعا لا تنسوا. بدنا نحط لها كمان رز مطبوخ مثل ما شايفين، هذا طابخين الرز بدنا نحطه معه كمان بالحشوه. بدنا نحط بندوره مفرومه بالحشوه، حشيتهم اول شيء رز بعدين لحمه بعدين بندوره بسلسل، شايفين شلون. وهلا بنشعل الفرن يكون على 350 بنحطهم بالفرن. زيناهم بالجبنه قبل 5 دقائق ما نطلع من الفرن، حطينا لهم كزبره فريش ولا احلى منها. ان شاء الله تعجبكم، لا تنسونا بالشير واللايك والسبسكرايب والدعاء، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.